السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ كنتمنى بخير وتكونوا في صحه جيده ان شاء الله. اليوم حبيباتي الغزاله ديالي جيت باش نعطيكم واحد الوصفه. بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل ديال البروده في الظهر، كتحسي بالعيا، كتحسي ديما ظهرك دارك ديما، كنت غنعطيك هاد الوصفه ان شاء الله. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالك، وكنتمنى انك تشاركيها مع الناس كاع اللي عندك في الواتساب، واللي كتعرفيهم عندهم مشكل ديال مثلا العمود الفقري ديال ظهرهم دائما دارهم، وعندهم مشكله ديال انهم الا نعسوا مثلا فوق من شي في الداري ولا شي حاجه قاصحه كينوضوا الصباح دارهم الظهر ديالهم. المهم ان شاء الله باذن الله جيتكم في هاد لا فيديو بعد هاد الغيبه الطويله سمحوا لي وكنعتذر. جيت نشارك معكم اليوم هاد الوصفه، وكنتمنى انكم تشاركوها كاع مع الناس اللي كيعانيو، حيت المشكل ديال الظهر البنات راه صعيب بزاف بزاف بزاف، سيرتو الا هزيتي شي حاجه ثقيله، وسيرتو الا دوشتي وخرجتي بحال هكا وضربك البرد، بزاف ديال الامور. سيرتو الا كنتي عندك المشكل ديال الفقرات اللي كيكونوا هنا في العنق كتحسي بهم كيطرطقوا، يعني راه هذا راه صراحه الله راه فئه كثيره كتعاني من هذا المشكل. ودابا جيت باش نشارك معكم هذه الوصفه، وكنتمنى نكون ما طولتش عليكم. الوصفه اللي هي كالتالي: اولا البنات كتاخذوا الكوزه من عند العطار، كتجيبيها للدار تحكيها في الحكاكه، وكتاخدي معاها سكينجبير، معلقه ديال سكينجبير يكون خضر، ماشي سكينجبير يكون باقي طري، تحكوه مزيان وديروا معاهم زيت العود وشويه ديال القرنفل، الكوزه محكوكه وسكينجبير يكون مازال، يعني تاخديه من عند العطار وتحكيه وديريه في زيت العود، تسخنيه واحد شويه وترقدي دوك العناصر كاملين ودوك المكونات كاملين، تحاولوا انكم ترقدوهم في داك الزيت العود وتخليوه مده يومين تقريبا بحال هكا تيطلق مزيان ويعطي المفعول ديالو. تاخديه من عند العطار وتحكيه وديريه في زيت العود، تسخنيه واحد شويه وترقدي دوك العناصر كاملين ودوك المكونات كاملين، تحاولوا انكم ترقدوهم في داك الزيت العود وتخليوه مده يومين تقريبا بحال هكا تيطلق مزيان ويعطي المفعول ديالو. سخنيه واحد شويه وترقدي دوك العناصر كاملين ودوك المكونات كاملين، تحاولوا انكم ترقدوهم في داك الزيت العود وتخليوه مده يومين تقريبا بحال هكا تيطلق مزيان ويعطي المفعول ديالو. ومن بعد داك السيد او هاد السيده اللي كتعاني من مشكل ديال الفقرات ديال الظهر، تحاول تدهن به من العنق ديالها من الفوق حتى لتحت، حتى للسلسول لتحت، وتحاول انها تنعس على ظهرها وتلبس مزيان شي حاجه اللي هي سخونه، باش هكا تحس واخا غتحسي بواحد شويه ديال السخونيه، ولكن راه بتجربه ورحمه الله تتنزل عليك صراحه. وكنتمنى من الاخوات والاخوان اللي شافوا هاد لا فيديو انهم عندهم مشكل او كيعرفوا شي واحد عنده هاد المشكل، انهم ما يبخلوش عليه وانهم يحاولوا يقولوها عليه هكا باش تعمل فائده، وهذا الشيء فيه غير الاجر. انا صراحه الله قالت لي واحد السيده صحراويه الله يعمرها دار ومعقوله وبزاف كاع، ماشي قالت لي يا ودي الناس اللي تيعانيو من هاد المشكله ديال الظهر، الالم ديال المفاصل، اي مفاصل يعني تضروك، سواء في كتافك، المرفق ديالك، رجليك، في ركابيك، اي واحد يستعمل هاد الوصفه وان شاء الله باذن الله غدا تجيب ليه النتيجه. وكنتمنى ان هاد لا فيديو ينال استحسانكم، وانكم ما تبخلوش عليا. من طبيعه الحال الا عجبتكم القناه وعجبكم المحتوى ديالي بواحد لايك، وتحاولوا تبارطاجيو لا فيديو. ومع السلامه الى فيديو قادم ان شاء الله. والفيديو الماجي ان شاء الله غادي ندير لكم الوصفه ديال الناس اللي عندهم مشكل ديال الركابي، اللي كيعانيو من الركابي، ما كيقدروش يمشيو بزاف في الطريق، عندهم مشكل كيعطيوهم الصداع. ان شاء الله المره الجايه باذن الله غنعطيكم هذه الوصفه، وتهلاو في ريوسكم وراكم عزاز بزاف.